يا ناس راني فتيت فتوى لواحد الراجل اللي صابوا يعاود يجيبوا، راني خطأت في الفتوى، راني ماشي هذيك الفتوى الصحيحة، جيبوه لي. وراه المضحك في المسألة العلامة كيف نفيقوا لهذا الرجل شكون هو؟ واش يقول لنا مسكين في الجمعة؟ يقول لنا اللي صابوا يجيبوه راهو راسو كيما راس تاع ماركس، شعره هكذا. تصور الإمام في الجمعة والله هو يقولها بصدق، هو ماهوش بصح حنا شادين هذا الوصف هذا، قالنا شعره كيما شعر تاع ماركس، ويدور لينا احنا التلاميذ زعما الاولين يقولنا شفتوا ماركس شفتوه؟ نعم سيدي شفناه. هكذاك اللي صابوا يجيبوا لي راسو كيما تاع ماركس، خرجنا احنا في الزنقاليص يبغوا مغوفل نقولوا واقيلا هذا هو ماشي دعوه ارواح الشيخ يسحقك. فكان الشيخ كان عايش مع الشعب مع المجتمع مع الناس. تصور هذا النداء اللي صاب هذا الشخص يجيبوا لي او راسو كيما راس تاع ماركس، هذا اللي جاء هو عمره ما شاف عند مغوفل بهذيك الطريقه الا ماركس، يعني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشيخ ما بدلش الطريق، هذه ميزه مهمه احنا لازم نكملوا. كان يقول واحد الكلمه جميله، كان يقول لنا جاء سيدنا رسول الله صاب الحاله معفنه والزبل في كل بلاصه، هذا اللي يقول باش يفهمك. قالنا سيدنا رسول الله خدم حتى خدم الطريق، خدمها، قال لنا خدم الطريق، نحى هذاك الزبل ونحى النجاسه ونحى هذا كان يقرا باش يفهمك. ومن بعد قالنا جاوا الصحابه هذيك الطريق داو بوطوات ومن بعد راحوا الصحابه جاوا التابعين قالنا داو الغالب، جاوا الائمه الاربعه قالنا سبغوا طيب وين تقطع وين فهمتي، قالنا سكبوا، قالنا لك كيف نخلي انا طريق كيما هذه نتبع طريق المعيز، هذا كان يقول يا طريق مخدومه. سيدنا رسول الله نحى الزبل الكبير، الصحابه خدموا البطوات، التابعين الغالب، الائمه الاربعه خيطوها كاع وين تجوز وين ما تجوز وين تقطع، قالنا طريق مخدومه. قالنا يا ولادي كيف نخلي طريق كيما هذه نتبع طريق المعيز، تبع طريق، زيد حاجه، زيد انت بهذا الطريق اللي صنعها رسول الله. شفتوا المثال كيف كان باش تفهم الشعب شو ديك اللغه اللي يتكلم معهم، هذه لغه بسيطه ولغه جميله. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، انا نعطي غير فلاشات هذا، انا ما حضرت حتى كلمه وانا نقول غير واش تذكرت، والاكيد تلاميذ تاع الشيخ يشفوا افضل مني واكثر مني. وقلت لك سيدنا رسول الله قال في واحد الحديث لعن الله من غير معالم الارض، لعن الله من غير معالم الارض. كان الشيخ يقول لنا فكيف بمن غير معالم الدين؟ واحد يغير معالم الارض وها من هنا تجي تبدلها انت تولي من هنا، يا واحد انسان مع سفتح يطيح فيه كافي عمره يعني، فلا سيدنا رسول الله لعن من غير معالم الارض. فكان الشيخ فكيف بمن غير معالم الدين؟ فكان شديدا، كان يقول كلمه الحق. ولذلك مما اتذكر ان فاجأني يوما، جاني للدار بعد صلاه الصبح ولعل قليل يعرف هذه الحادثه، وانا شاب صغير ما كنتش اشوفه اذا انا عندي قيمه يجي لي الشيخ للدار، يا ودي هو عالم كبير وصالح وتقي وشايف النسب ومتواضع وكان بحر في العلم. في بعض الاحيان كان يغمض عينه ويقول علمي كاوراق الاشجار، يعني كان عالم كبير حقيقه، ماشي احنا نقولوا شيخنا نكبروا فيه ولا لا، هو حقيقه كان رجلا كبيرا. جاني بالسياره مع عبد الحليم كان عنده فولكسواجن حمراء ويعيطوا بالزنقه ايش مسديد ايش مسديد ايش مسديد. طليت انا حاسب واحد يعيط لي بعد صلاه الصبح، طليت قال لي دير لي فيديو هكذا، شفت الشيخ، احنا الشيخ كان مهاب عنده هيبه عظيمه، شفت الشيخ طوموبيل، انا ما نخبيش عليكم اول حاجه جات في راسي عمال انا نجاهدوا والله العظيم. الشيخ وعمل يجيك للدار بعد الصبح ما كاش واش حنا بكيا لا واش دعوه وقلع مكان عمال يجي هاد ولا شهدت وقلت ما فعل خير وطلعت. كي طلعت ما قال لي حتى كلمه، واش قال لي؟ شوف واش قال، قال لي ابدا تقول يا لطيف حتى نوصلوا لا اله الا الله، يا زيد يا لطيف خلاص دينا يا نسبحوا نقولوا يا لطيف يا لطيف في انفسنا يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وهو راح يزور الشيخ تاعو اخبار تاع الشيخ الحمامي هذه، وبعد تبين بعد ذلك بديت نقول يا لطيف يا لطيف، وانا غير شاهد نقول بصح ما عندي لا سلاح كيف غندير يا ربي يجعل خير، حنا راسنا بخير غير الجهاد. هو راح يزور غير الشيخ تاعو برك. فوصلنا لعند الشيخ الحمامي فعلمت زدنا طالعين للجبل تاع الاخضريه، كاع العلامات تاع الجهاد متوفره هذاك النهار، الجبل في الاخضريه ويا صاحبي وين انا رايحين، واش انا شاهد خلاص الشيخ هو عالم هو يعرف وين الداري نفذوا خلاص.
فبديت نقول يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف حتى طلعنا الجبل وصلنا هنا قريت هنا تربيت هنا الزاويه هنا قبر الشيخ الحمامي رضي الله عنه وارضاه. فوجدت الشيخ الحمامي كتب على قبره، اوصى ان يكتب على قبره: يا واقفا عند قبري بالامس كنت مثلك غدا تكون مثلي. كتبها في القبر: يا واقفا عند قبري بالامس كنت مثلك غدا تكون مثلي. هنا اللي استلفت النبهه تاعي ان الشيخ رضي الله عنه جلس على كيبه قدام قبر شيخه وبدا يبكي، وسمعته يقول، الشيخ هو يقول له: يا شيخي يا سيدي انا ما بدلتش الطريق. والله سمعته يقولها قدام قبره. فسمعته يقول له: يا شيخي انا ما بدلتش الطريق، انا ما بدلتش الطريق. ويهضر معك كيما عبد حي هكذا، يقول هكذا جاي يقول له: ومازال لي على الطريق ومازال لي كيما خليتني وما نبدلتش الطريق ونكمل كيما علمتني. ويحكي له يقول له: راني نعلم وابن عاشر واني قريتهم واني قريت فتوحات. كلي عبد تلميذ قاعد قدام شيخه ويعطي له البيرون واش راهو يدير هكذا. الرجل كان مؤمن بهذا الطريق، ما بدلش طريق، انا ما غيرش طريق، ولذلك انا الان ما نغيرش طريق، وتلميذي نوصيه ما يغيرش طريق، زيد فيها. هكذا شيخنا قالنا، سيدنا رسول الله خدمها، الصحابه زادوا، التابعين زادوا، احنا نزيد حاجه في الطريق. صح انت حاب تريب الطريق وتديني طريق واحد اخر، يا سبحان، مستحيل. الشيخ رضي الله عنه كان عالم كبير، كان عالم في التفسير، كان يحدث بالبخاري في وقت الناس ما كانش تعرف الروايه. في شهر رمضان كان دائما الناس يشفاو يروي البخاري، وكان عنده السلسله نتاعو البخاري ومسلم، وانا سمعته من عنده شفهيا، يعني سمعت البخاري ومسلم بلحنه وقراءته، وكان شديد في امر اللغه، كان عالم كبير. ثم تعلموا اللي هو قراء الامام الحمامي، والحمامي قراء البجليلي. كان يقول الشيخ محمد وسمعته منه، كان يقول لي الامه ما تعرفش قيمه البجليلي. واش كان يقول لي؟ قال لي كاين مدرستين في اللغه، البصره والكوفه. قال لي البجليلي ليس بصريا وليس كوفيا، هو بجليلي. كان هذا يقول لي. قال لي الان كاين 3 مدارس، البصره والكوفه ومدرسه الامام البجليلي. فكان الشيخ يرى ان الامام البجليلي صاحب مدرسه، يقول لي ما هو كوفي ما هو بصري، هو بجليلي عالم. فالشيخ خذ اللغه عن الشيخ الحمامي، خذا عن الامام البجليلي، وينتهي يعني ماشي ربما ما نقولوش ينتهي، وانما يصل النسب تاعو في التصوف الى الامام الحداد. الامام الحداد الذي قال: سألقي بفرنسا في البحر كما ألقي بعصاي هذا. البجليلي قال عند الحداد. فشوف ديك السلسله الطاهره الجميله المجاهده الرحمانيه. كان متصوفا معتدلا. هو واش كان فاهم التصوف؟ كان يقول لي التصوف هو ذكر الله وحب الله، هذا هو التصوف. كان تشوف كيما نقولوا جنو تجبد له هذيك مفهوم البندي هادو كاع ما يحبش هاد المسائل. والله اذا شفاو يوم الجمعه الشيخ محمد يدير درس، ودرس سخون، ينوض عمي ابراهيم مات الله يرحمه، الصادق يعافوك، ينوض عمي ابراهيم، هذا عمي ابراهيم كان من جماعه الدعوه والتبليغ، من شده الحماس يقول الله اكبر، والشيخ يتوقف. شكون اللي قال لك كبر؟ يتوقف، عالم هو ما يحبش تعمل كبروا له باش تولي شعبيه وشهره. شكون اللي قال لك كبر يا ابراهيم؟ قالوا ايش؟ قالوا اجلس، كي ما تزيدش تكبر، جاتك التكبيره قولها في نفسك، زيد في الدرس مغرب العشاء، الغضب بتاعو كي يغضب، اذا دزيت راسك زعما هو يقول فهمتوا؟ يغضب يقول هزوا ريصانكم، هكذا هزوا ريصانكم، ما راكم فاهمين والو، يقولها بالصدق هزوا عليا في ريصانكم، ما راكم فاهمين والو. فكان هو عنده قاعده هي الفهم اساس دعوتنا، الفهم. من النكت الطريفه واحد النهار في الجمعه قال لنا: كيف تخلوا الطريق تاع الناس اللي تشوف وتروحوا تتبعوا العميان؟ كلام يقولوا اي امام. كان عندنا اعمى في الجامع، غضب لان فهمها على الظاهر لا يفهم المجاز. جاء لي قال لي: الشيخ اليوم كيف يسبنا، كيف يجبدنا، علاه يجبد في العميان، ما عندوش حق، طلعني له. وانا جات لي كبيره نديه للشيخ باش يتفاتن معه، ولكن كان سبقته قلت له: يا سيدي الشيخ كاين،
قال يجيبه طلع لك قال له كيف تجبد فينا؟ علاه تقولوا ما تبعوش العميان؟ علاه؟ من كاع الناس ما صدق غير العميان تحدى منهم. والشيخ غير يبتسم ويعنق فيه ويرضي فيه، وكلنا نعلم انه ما كانش قصده اصلا كذا، ولكن الشيخ شاف بلي يدو كيبدا يفهم فيه في الماجات والبديع بلا يفهم شيء كبير، وهذاك الشيخ عصبي معروف عنده عصبيه وخاطب ويتفاتل مع الغاشي. الشيخ يرضي ويعنق ويسلم ويبوس يتلفر ويضرب حتى هذاك كان هابط قال لي شفت انا رديته البلاصه. فراح فرحان خلاه يروح فرحان باللي اعيط عليك واسمع له، ما قعدش يجادل ويقول له انا كنت على حق. هذه من اداها هو قالها لي، قال لي انا ديت واحد الوصيه الشيخ تاع الامام خليل سيدي خليل الشيخ المنوفي وقيلا او المنوفي الشيخ تاع خليل وصاه وصيه تبان سهله صار في التطبيق صعيبه. الوصيه تاعو قال له مهما الناس تنسب لك اشياء لا تعتذر، بمعنى ما تقولش ما كاش منها، لا تبرئ نفسك، ما تبرئش نفسك. هي تبان سهله كي صعبه، هذه صعبه بزاف. فالشيخ خليل قال انا كنت نعمل بها مهما ينسبوا لي شيء، ما نروحش نبرئ نفسي ويقول ما كاش منها، اصبر واصبر فيظهر الله براءتي. كان الشيخ هكذا ما يحاولش يبرئ نفسه ولا حاجه ولا قول، هو عارف طريقه وهكذا. كان يقول لي حتى الجامعه، يقول لي انا كي كنت خارج من الجامعه اما نخرج قبل الناس ولا نخرج موراهم كاع. فما يحبش هذيك الزحمه هذيك، ما يحبهاش. يقول لي اما ان اخرج قبل الناس واما نخرج بعد ما ينتهيوا كاع ونخرج. كان عنده واحد الميزه، واحد النهار جاز علينا واحد الاخ ملتحي داير شاشيه انا عمري ما شفت زاويه وكذا نتاع باكستان، وجيلي تاع اليمن وقندوها بيضاء ومن تحت صنداله تاع النيلو، يعني شافي كيلو. الشيخ سالي سؤال واش قال مسكين، وانا نقول لك الشيخ لا يعرف الا الصدق، صدقوني يتكلم صدق، هو ما يعرفش يستهزأ ولا يضحك، وانما يسقسيك بصدق وانت تضحك وحدك. قال لي يا وليدي هذا واش من حضاره ينتمي؟ اش بالها؟ قال لي يا وليدي هذا واش من حضاره ينتمي؟ انا شفت فيه صح ما صدقش صنداله تاع النيل وجيلي تاع اليمن شاشيه تاع باكستان. الشيخ هو كان عنده قاعده كان يقول لنا، وهذه قالها لي، كان يقول لي يا وليدي اذا تلبس كوستيم البس لي اخر حقا، واذا تلبس لباس اسلامي البس لي اخر حقا. حمد ما يحبش هذيك زعما قندوره فوقها بيستا. كان يقول لي اذا تلبس كوستيم البس لي اخر حقا، واذا تلبس لباس اسلامي البس لي اخر حقا. ما يحبش هذيك تلبس له الجيلي تاع فوق الدوره وما يفهمهاش. قال لي هكذا، قال لي هذا واش من حضاره ينتمي، وصح ما كان ينتمي حتى حضاره. فكان هو الموضوع هذا مهم، ولذلك هو كان يستنكر بزاف على الائمه اللي ما يلبسوش اللباس الاسلامي. كان متحرج ما يحبش هذا الشيء هذا، وما يعجبوش الحال يلبس الامام لابس تونغال، الامام لابس ما يحبش. كان يقول لي الامام لابد يظهر امام، لابد يكون امام، يبان كي يدخل المسجد تعرفوا امام. كان يزور بعض المساجد ويجي بزاف غضبان لما يقول لي يا ودي انا رحت المسجد الفلاني، يقول لي يعني شوف كيف كان يقول واحد الكلام ما يعجبوش الحال ان الامام ما يظهرش انه امام. في الفقه الشيخ كان مالكي كما تعلمون، وكان مجتهدا عنده فتاوى خاصه به لم اراها في الكتب ولم اراها لغيره. كان يبني الفقه على القواعد الاصوليه، ولذلك هو اللي حبب للامام الحطاب. كان يقرأ الدسوقي، ولكن بيني وبينه كان ينصحني بقراءة الحطاب. علاه؟ لأن الإمام الحطاب يقعد القواعد الأصولية، لما يذكر المسألة يذكر القاعدة الأصولية. الدسوقي لا يذكر إلا الفقه. فالشيخ كان يرى لي قارئ عوام الناس يقرأهم الدسوقي، ولكن في خاصة نفسك أقرأ تفسير الحطاب. هذه النصيحة نتاعو. مما وقع لي معه وأشياء كثيرة وقعت لي معه. واحد اليوم انا كنت وحشت وكنت نحب الشيخ بزاف، بالك افاجئكم وربي يغفر لي. كنت نغيب من المدرسه نمشي نقعد نشوفه نشوف كيف ابيض منور لحيته بيضاء. كنت نحب الشيخ محمد رضي الله عنه. كانت حاجه علامه. واحد نهار خرج من المسجد صار جماعه يسكروا ونعرف حتى الاسماء تاعهم مازال حيين. كنا نشوف اللحظه الحاسمه. الشيخ ينحي الصباطه ويصدم. راح يدو على راسه باللي يقالهم يعني يدو على راسهم يقالهم.
دابوا هذوك. كي راح بطلوا جاو كاع كلهم قالوا لي ما صدقناش. يد الشيخ محمد عليه الصلاه والسلام كان لطيف بالخلق. ما كانش قلت لك مما وقع لي معه واحد النهار كان هابط يتوضا واني نتذكر واحد النهار دا الطاس تاع الوضوء عيط لي قال لي باش تشوفني كيف نتوضا. يبدو انه بال سمع لي ما راش نتوضا ولا بالغول ما راش نتوضا من الذكاء تاعو ما يقولكش تو راش تتوضا. قال لي انا ما فهمتش على خصصني وربما سمع لي ما راش نتوضا. داني قال لي واحد باش تشوفني كيف نتوضا عنده طست هكذا هبط توضا شفته فهمني كيف يتوضا فاخذت عنه الوضوء والحمد لله. السيده نفيسه كانت تقول على الامام الشافعي يوم ان مات قالت رحم الله الشافعي كان يحسن الوضوء. الشافعي وما أدرك بالنسبة للنفيسة قد كان يحسن الوضوء. قلت لك توحشته شفته صرتو هابط يتوضا قلت له واش راك يا سيدي الشيخ هذا واش راك سيدي الشيخ واش راك سيدي الشيخ شافية قال الله يهديك هذا الله يهديك. تعجبت انا تبعته حتى هبط للميضان. قلت له يا سيدي هذا قلت له يا سيدي انا سقسيتك واش راك يا سيدي الشيخ قلت له الله يهديك وزعفت عليا. قال لي مازال تعاود فيها ما زالت تعاود فيها الله يهديك الله يهديك. خليته توضا كمل طلع المقصوره صلاك عليه زدت خدت قاعد خدام. وحنا كنا ندخلوا نقعدوا كقاعده جبريل مع النبي عليه الصلاه والسلام حطيت رجلي هكذا قلت له يا سيدي قل لي علاش زعفان عليا. قال لي سقم ربع رجليك ربعت. قال لي السيد عملته في اللغه هو الذئب. السيد بالكسره هو الذئب والشيخ هو الخنزير. قال لي انت كنت تقول لي واش راك يا ذئب يا خنزير. قال لي كي تحب تسال قول واش راك يا سيدي بالفتحه الشيخ بالفتحه يا سيدي الشيخ السيد الشيخ. قال لي ولكن انت كنت تقول لي واش راك يا ذئب يا خنزير. فقال لي اذا تحدثت مع العلماء فاحفظ لسانك وان تحدثت مع الاولياء فاحفظ قلبك. هكذا كان يربينا. واحد النهار حبيت ندير دعوه ما لا رحت جبت كتاب تاع ابن سيرين ودرت حلقان في سر المنامات ونعم هذا الشيخ يعجبه الحال ويفرح. فعيط لي قال لي يا وليدي ما صرتش كاع واش تقرا الشعب. اللي شافي هكذا هو هكذا يتكلم بجد. قال لي ما سمعت ما صرتش كاع واش تقرا الشعب هكذا واش تقرا الشعب. قلت له يا سيدي المنامات ناس تنوم. قال لي واش دخلت المنامات قال لي يا قدر يا قدر قوي يا الله. قال لي حلقه كاع المنامات. قال لي وحنا نحوسوا شكون يعلم الناس يصلي يصوم يزكي ما يسرقش ما يكذبش ما ياكلش ربا. فنصحني قال لي ما ديرش حلقه وهو الذي نصحني قال لي ما توقيش هكذا. قال لي ما توقيش الغاشي هو يقصد نحن الناس ما توقيش الغاشي ما تخسرش الموتى العلم لان احنا كنا اطفال صغار لو اشتغلنا بذلك ما نطلبوش العلم. خلاصه نختم بها. واحد النهار جاء الشيخ محمد الغزالي رحمه الله دار محاضره الامه كاع راحت حتى كثير من تلاميذ الشيخ راحوا للحلقه تاع الشيخ محمد الغزالي لكن انا لما استاذنت منه قال لي ما تروحش. قلت له علاه يا سيدي ما نروحش. قال لي الشيخ محمد الغزالي قال لي كي كان قدك قال لي كان قاعد عند الشيخ تاعو يتعلم. شوف كيف كان يفكر هو. سمع احنا كنا شبان يجوا الدعاة ما نحضروا لهم مليح ماشي ضد هو ولكن هذاك النهار احنا كان عندنا حلقه في علم الميراث. سمع الشيخ واش قال لي؟ قال لي الشيخ محمد الغزالي كي كان قدك كان قاعد عند شيخ ويتعلم. بمعنى ما دام عندك حلقه علم اقعد فيها ما تبقاش توزع اوقاتك على الدعاة والمشايخ من هنا. في النهايه سبق لم تتعلم علما. وكان يقول لنا من اراد ان يتعلم علما فليتعلم علما واحدا ومن اراد ان يكون عالما فليتعلم علما واحدا ومن اراد ان يكون اديبا فليأخذ من كل علم شيء. اخر ما اوصاني به رضي الله عنه هذه الكلمه التي لا زلت ارددها. كان يقول لي اعمل لباب واحد تفتح لك كل الابواب. رضي الله عنه وارضاه وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله فيك وجزاك الله خيرا. يعني كفيت ووفيت يعني ما خدمنا حتى من ناحيه الانذار تاع الشيخ يعني ما حكى لي يعني في الفتره تاعو يعني لما كان شباب كانت الميزانيه والفقر والتعافر في الربعينات كذا. فاش يحرص على الانذار تاعو والابهه انه ما يبانش انه انسان. فلما يذهب قبل ما يذهب للسوق
هذاك الوقت ما كان سراج لا يقبض يقول لي نقبضوا لحمهم الحيوه وخلطوه مع الزيت ونرجعوا به صباط النار باش يولي يبري. قال لي وقبل ما ندخلوا للسوق تلقى واحد 100 و 200 متر على السوق يروح يجري علاه باش خذوا لي يولوا حموره هاو باش يبان لاباس به. باش ما يبانش بان الانسان محتاج والله عليه يبان دائما لاباس به. هذا هو الشيخ رحمه الله عليه. اخي يحيى عبد الرحمن. واحد اللقطه واحد النهار الشيخ جاء قميص جديد الشباب بزاف عيط لي المقصوره تاعو هو عالم مهاب ولكن كان يلاطفنا قال لي يقول لي ولا جاني مليح. تصور شوف الائمه تاعنا كيف كانوا يربونا ما يضحكوا ما يكسروا ما تصور يعني انت انا ما عنديش كاع علاقه بعالم الاقمصه. واحد النهار جيت بانوس ضحك عليا الشيخ محمد ضحك عليا قال لي هذا بونوس تاع بلاستيك. لا قال لي كي تجي شي بونوس راح نفهمك كيف تاع القطن وقال لي كاين تاع البار تاع كذا هو يعرف كلش. صدقوني كان يقول لي شري لي العدس. تصور العدس ها يا ولدي روح جيب لي كيلو عدس. واش يقول لي؟ يقول لي تجيب لي هذاك العدس اللي ناض في يناير اللي غرسوه في الارض البيضاء. انا ما نعرفش كاع انا نروح نجيب كيلو عدس ونجي هو يعرف كلش قاريها. يقول لي روح شوف الماكودي في علم الفلاحه العدس اللي في يناير اللي غرسوه في الارض البيضاء يعرف كل حاجه. الحاجه المضحكه فهذه انا لما قال لي يقول لي ولا جاني القميص ولا جاني مليح. ومن بعد قال لي على بالك وليدي عليك انت. قال لي وليدي كي لبستو قال لي جاك مليح. قال لي بصح هذاك وليدي قال لي لك وليدي يستحي مني يقول لي جاك مليح. قلت له لا سيدي جاك مليح هكذا يعني كان وليده قال جاك مليح. يعيط لك يقول لي ولا جاني مليح. كان يخليك تحب المسجد تحب الامام ومن بعد يخليك تحب تلبس اللباس الاسلامي لانه هو لما شاف انسان اخر قال واش من الحضاره ينتمي. فكان العمامه نتاعو يعرف واش كيف هي من اين واش من القبيله. البانوس نتاعو انا كان يشد بانوس ويعطيني معلومات عنه تقدر تكتب كتاب على البانوس. لما يبعث لي شي سردين يقول لي بهذه العباره يقول لي يجيب لي سردين ماشي جديد ماشي هذا وين خرجوه من البحر لان هذاك يدير اضافي كذا وكذا ويقول لي وماشي راهو اعطى ريحه لا يقول لي راهو بدا يتكسر بصح ما عطاش ريحه. وانا ندوخ كيف نصيب له هذا السردين ونحوس حتى نجيب له واحد النهار شريت له اللفت قال لي روح جيب لي اللفت. شريت له اللفت ما شو انا ما عنديش علم باللفت هذه لازم تكون في يدو جمبر وصبت عليها تاع دو جمبر. هو هذيك اللفت كي شافها شويه ما عجبوش الحال خاطر ما تنطبقش مع اللفت اللي قرا عليها في الماكودي. انا جبت لفت من عقيبه لكن غدوه عيط لي غدوه من داك غير وصلت قالوا معايا كلشي 60 جيت ليه قال لي هذيك اللفت تاع البارح فيها بنه المازوت. فقلت له يا سيدي انا شيتها في النهار. قال لي لا قال لي فيها مازوت. قال لي عاود روح شوف تصيب المازوت. رحت صبت هذاك الرجل صح داير كانكي اللي يشعلوا به الضوء معلق الكاكي كان عنده حياه ويقول لي على الفاكهه والخضره يقول لي كي تروح تشري لي ما فيها شريحه ما تشريها ليش لازم تكون عندها رائحه نتاعها مع حياه ونظام اسلام محبه ماشي عايش هكذاك برك. اللحم انت تعرف الجزار نتاعو كان يبعث لنا شغل اللحم يقول لك جيبهم لي قد ما تجيبليش 2 كيلو تجيب لي 10 اطراف قد ونروح للجزار نقول له خدم كاري دبر راسك قد تخدم او جغلاف واخيرا مازال حي الجزار تاعو. البرتقال ما كانش يقول لي جيب 3 كيلو ما يسمعش هو 3 كيلو يقول لك جيب لي 15 حبه وجيبهم لي قد نروح انا نحصل نبدا نخيط قد يقول لي على ولادي باش نعدل باش يعدل. فكان حاجه ايه من ايات الله في العدل وشكرا والسلام عليكم. حقيقه هذه الباع وقت نحكي على سيبو بكر كنت في محيط الخضره كان يعني اللي يجي الشيخ يعني لازم يصبر يجيب لي الظروفيه اللي ما فيهاش الزرق بالفوق وكذا وداني حاجه اخرى. كي تشري له هاك شريت له كاين بعض الطلبه كان يحب يزيد الشيخ مثلا حب انا الشيخ قالوا جيب كيلو هو يجيب كيلو وطن محبه في الشيخ ولا شفتوا في الفاكهه. شحال جبت؟ يا سيدي كيلو ما نسامحكش والله ما نسامحك. هو يتبدل الفرن شويه هنا والله ما نسامحك لا تدي حقك يعني رحمه الله عليه يعني حق له حق صعب عليا باش نشطب اللقاء والله ماشي تاعي انا مانيش تحت
هناك الآن ننتقل إلى الشيخ شارف. هناك مقطع يعني حوست حتى بكيت، واليوم قعدنا حوالي ساعتين باش طلعناه. كان صعب باش نطلعوه ولكن طلعناه باش نحكيها لكم. ما فيهاش هذيك البنه، ولكن قلت شنو هو مقطع. انه الشيخ هو مقطع صوتي، الشيخ يدرس في بيته، حلقه في بيته، وهناك وليمه في بيته. اسمعوا ما قال الشيخ. يا وقت ليتك لم تسل للموت في خطو الشمال قتلنا آهات الحزن تزور وواجبات الحج أشهر تكبر. واجبات لقد الله كان هذه إذا كان شافك رجل يجب الثيابي لازم شاف والمكروه لازم ذلك يجب يرجع كما يرى كان هذا الرسول. الله يبارك فيك لكن الحافظ نروح بعيد. الله يبارك فيك ربي يبارك فيك ان شاء الله خير. شيخنا في حوادث الأبواب عليك. يعني قالوا كمل، قالوا نحبسوا ولا قالوا لا كمل. يعني تخيل في حفل زفاف وكذا والشيخ يدرس في الحافله في التاريخ في الشيخ العلم. الان الكلمه لفضيله الشيخ الدكتور الشيخ مشتاق يدير حول الشيخ شارف. خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الله تعالى وبركاته. والله الإنسان مش عارف ايش نقول، ولكن مش نحكيو على الشيخ حياته وكذا، فهذا صار معروفا للناس تقريبا. ولكن كاين قواسم مشتركة كثيرة بين الشيخ محمد شارف رحمه الله والشيخ محمد رحمه رحمه الله ورضي الله عنه. أول حاجة تبدأ من الاسم محمد بن عبد القادر، كلاهما محمد بن عبد القادر، كلاهما يتصل نسبهما الشريف إلى سيد الوجود عليه الصلاة والسلام. ولكن هو نسب ماشي من جماعة من بطأ به عمله ولم يسرع به نسبه، ولكن من جماعة اللي أسرع بهم نسبهم وأسرع بهم عملهم كذلك. وقاسم مشترك آخر هو الحرص على العلم. هذا الحرص على العلم، علم شوف عاوز تاع بنت وليده ويطريهم الصغارين وكذا إلى آخره، ولكن لا يتوقف. وكان الشيخ محمد بن عبد القادر رحمه الله هو الذي دلنا على الشيخ محمد شارف رحمه الله. وهو علم ولكنه عمل، يعني هم يعلمون ولكنهم يعملون بما يعلمون. وشيء ثالث وأن كل واحد فيهم علم وعمل من أجل العلم والعمل والعلم. العلم تاع